السلام عليكم ومرحبا بكم معايا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم ان شاء الله البنات غادي نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي جد بسيطه، والمكونات موجودين في كل بيت. ما كاينش شي بيت مغربي اللي ما تلقاش فيه هاد المكونات، وحتى الا ما كانوش غادي تاخذوهم موجودين متوفرين بالكثره. هاد الوصفه البنات صراحه رائعه للبرد، وكما كتشوفوا احنا مقبلين على فصل الخريف وفصل الشتاء ان شاء الله بحول الله. وغادي نعطيكم هاد الطريقه اللي كيكون الواحد كيكحب. هاد الوصفه الكحبه وكتكون كيضربنا البرد بزاف مع الناس اللي كيخرجوا الصباح وكيديو وليداتهم المدرسه. صراحه كيكون الجو مقلب بزاف الصباح، وماشي اي واحد كيخرج كيركب في الترونسبور. كما كتعرفوا ماشي كلشي متوفر ليه داكشي، راه كاين الناس اللي كتضرب واحد المسافه. كما كتعرفوا الواحد كيكون من الدار خارج سخون وكيضرب واحد المسافه باش يمشي للمدرسه باش يمشي للخدمه. هكا البنات، نعطيكم هاد الوصفه ان شاء الله تشربوها في الليل ولا تعطيوها لوليداتكم سواء مرض او لا. باقي يلا كيبداهم الحال. هاد الوصفه مقويه المناعه، وكما كتشوفوا الخرقوم راه غني عن التعريف، مقوي المناعه، كيعالج بزاف ديال الامراض. سبحان الله، حتى من مرض السرطان كيعالجوه بالخرقوم. نطلبوا الله السلامه والعافيه للجميع. هنايا البنات نخليو نبقاو في الموضوع ديالنا. عندي هنايا الخرقوم، غادي نحتاج واحد 2 معالق ديال الخرقوم، واحد الكاس ديال الحليب، وواحد المعلقه صغيره ديال الزعتر. الا ما كانش الزعتر ممكن تستغناو عليه. وهنايا البنات كنسطر عليها الا كان المراه حامله او لا كتشك في راسها انها حامله ما تستعملوش، دير غير الفليو والحليب والعسل الحر. هانتوما العسل خاص يكون حور. الا ما كانش البنات ممكن تستغناو عليه، ديروا غير الحليب مع الخرقوم مع فليو كافي، وكيقوي المناعه كما كتعرفوا، عنده بزاف ديال المنافع. انا ما كنعرفش صراحه نهضر في هذا الشيء ديال الطيب وشنو كيدير بالضبط، ولكن حنا كنديروا الوصفات اللي مجربين. هنا البنات الواحد اللي كيكون صدرو عامر، بسم الله على بركه الله، كيخوي الصدر. كتكون كحبه عامره وكيخوي كيصفي وينقي. كينقي بزاف الجهاز ديال التنفس. بسم الله على بركه الله. غادي ندير كاس ديال الحليب، وهنايا كيبقى لكم على حساب شحال ديال الناس غادي يشربوا هاد الوصفه هادي. غنضيف عليه المعلقه صغيره ديال الفليو. كما قلت لكم الا ما كانتش ممكن ديروا غير الخرقوم مع الحليب راه كافي. وغادي ندير الزعتر. انا صراحه هاد الوصفه غنصوبها لراجلي حيت شفتو كيكحب بزاف هاد الايامات، ونطلبوا الله السلامه والعفو للجميع. وهنا البنات غادي ندير كما قلت لكم الخرقوم البلدي البنات اللي كيتطحن على اليد عند العطار، ماشي الخرقوم اللي كيكون رومي اولا ديال الباكيه. وغادي نغليوه نحركوه مزيان تنسجموا لينا العناصر. نخليه واحد 5 دقائق يطلق مع بعضياتهم، من بعد نسخنوه حتى يبدا يغلي وكنصفيوه. ملي كنصفيوه كنضيفوا العسل، اولا قبل ما نصفيوه نضيفوا العسل. وكما سبق لي قلت لكم ممكن ديروه اولا تستغناو عليه، كيبقى لكم الاختيار. هادشي اللي كاين البنات. الوصفه جد سهله وفعاله لعلاج الكحبه وضيق التنفس. كاين الناس اللي ما كتقدرش تطلع النفس قوه ما كيكون صدر عامر. وان شاء الله يا ربي تجربوها وتردوا عليا الخبر. كما كتشوفوا ها هي نسيت البنات ما ذكرتش القرنفل. انا هنايا ما لقيتوش وقلت غادي نقول لكم انكم ديروه، ولكن انا نسيت ما قلتهاش لكم. غادي ديروا واحد 3 ولا 4 ديال القرنفلات. ولا بغيتو ديروا حتى العود ديال القرفه ممكن ديروه.
الا كانت متوفره ما كانش، راه كما قلت لكم الخرقوم كافي باش يعالج لينا هاد السعال اولا الكحبه اولا ضيق التنفس. ان شاء الله البنات تجربوا هاد الوصفه اللي هي خفيفه وسهله. وكما قلت لكم في الاول ديروا قرنفل والقرفه، ما كانوش تستغنوا عليهم، الزعتر كذلك، غير الخرقوم مع الحليب راه كافي. وسبحان الله عنده واحد المعجزه. جربوا وردوا عليا البنات. كنبقاو البنات نحركوه بحال هكا وما كنخليوش يغلي بزاف باش ما يفقدش لينا المنافع ديالو، غير يسخن ونخليوه يتطلق ينسجم مع بعضياتهم. نخليوش يغلي باش يتحرق لينا الحليب. كما كتعرفوا الحليب الا غلى بزاف كيولي كيتحرق بسهوله، راه هذه معروفه. ان شاء الله البنات تجربوه وغادي يعطيكم واحد النتيجه رائعه. هنايا كنصح به الناس اللي كيكميو الله يعفو عليهم، حتى هو كينقي الصدر. ان شاء الله تجربوه ليهم. الله يشافي الجميع. ندير معلقه ديال العسل الا كانت متوفره، ما كانتش ممكن تستغناو عليها. غير كتذوبوها دابا شويه برد حتى ان شاء الله نبغي نستعملو عاد غادي نعاود ندفيه، حيت دابا مازال الوقت. غنخليه يطلق، غنصفيه باش نخليه يطلق باش ما يطلقش ليا بزاف. داك الزعتر ما بغيتوش يكون حار، يكون ما بين وبين. داك التخا ديال الخلقوم هو اللي حبس ليا الصفايات. شوفوا شي الصفايه غليظه شويه، صافي وكنصفيوه وكنشربوه وبصحه والراحه.